السلام. في هذا الفيديو ما كايناش خياطة، وانما كاينه وحده من اهم الحوايج اللي خصهم يكونوا عندك اللي كنتي باغي تخيط، واللي هي بطبيعة الحال طبله ديال الفصاله. واحسن نوع هو هذا اللي تيكون تيتمونطا. ولكن علاش احسن نوع؟ حيت الا شفتيها بحال ما هكا غتبان لك صغيرة، ولكن تخيل معايا انها فيها متر و80 في الطول على متر في العرض. اما بالنسبة للارتفاع فراه فيها 90 سنتيم، وهادشي غيخليك تكون تتفصل وانت واقف ومرتاح. والحاجة الزوينة هو انك الا كنتي باغي تخدم غير les patronages ديالك تقدر انك تحل غير النص ديال الطبلة حيت كافيك، وتقدر انك تراسي كيف ما بغيتي. اما الا كنتي باغي تفصل على الثوب فراه تقدر انك تحل la table ديالك كاملة وحط matériel ديالك وتراسي كيف ما بغيتي وقطع كيف ما بغيتي. ولا كنتي بحال كتخدم بزاف les patronages وما عرفتيش فين انك تحطهم، فراه تقدر انك تستغل هاد la table ديال المصلوح وتحط فوقها les patronages ديالك، تهزو تخدم به وتردو لبلاصتو ملي تسالي منه. ومن يكون عندك توب بحال هكا وتخرج منه article بحال هكا، تقدر انك تصلحو في نفس la table اللي داير لك على وديت المصلوح. ومني تسالي هادشي كامل تجمع la table وتخلي لك هاد l'espace كامل. قبل ما نقول لكم السلام، فراه تقدر توصلكم فين ما كنتو في المغرب حتى لباب الدار. وهذه هي la page اللي.